عليكم. اليوم غادي نصايبو اونصومبل واحد لا غوسيت تركيه. الفطور ان شاء الله. دونك غادي تكون واحد الخبز سميتو البيدي، ولكن توجور لا فيرسيون ديالنا اللي هي بيو بالخميره البلديه وبلا زيت المائده بلا حليب. المهم نحاولوا نحيدو كاع داكشي اللي خايب. لا غوسيت شنو فيها كاس ديال الماء، نورمالمون كاس ديال الماء وكاس الحليب. انا غندير 2 كيسان ديال الماء، 4 كاس ديال الزيت البلديه اللي غومبلاسيتو بزيت المائده، بيضه غناخد منها بيض البيضه نديرو في العجينه، والصفر غادي ندهن به ان شاء الله من يطيب، معلقه الملحه، معلقه كبيره ديال العسل، 4 المعالق ديال الخميره البلديه، وراس معلقه ديال الخميره المعجونه، وبيان سور طحين حسب الخليط. بقى معايا. بالنسبه للعجينه ديالنا ها هو القوام ديالها. دونك ماشي قاصحه بزاف ماشي ناشفه، تبقى شويه كتلصق. ندلكوها مزيان ونرجعوا نتلاقاو. العجينه ديالي هي من بعد ما دلكتها غادي نغطيها ونخليها تخمر. بالنسبه للاغوسيت الثانيه اللي غادي نديرو غادي تكون عباره على كيش بالبصله. بوغ لا بات غتكون توجور لا بات بان اللي درنا ديال بيدي. دونك توجور طحين الماء الخميره والبيض. بوغ العماره غادي تكون بالبصله اونيكمون. دونك انايا درت 6 البصلات، نقيتهم نقطعهم رقاق ونرجع نكمل معكم. البصله هاكي قطعتها طويله ورقيقه. دونك غادي ندير مقيله فيها الزيت تسخن ونرجع نكملها. من بعد ما قطعت البصله شد مقيله نديرها فوق العافيه، خليها يتحيد منها الماء كامل. ها هي درت فيها شويه ديال الزيت الزيتون تسخن واحد شويه باش ندير فيها البصله. بعد ما سخنات الزيت ندير البصله ديالي كامله. فوالا هي البصله غادا خضرات خليها تهبط غير واحد شويه، ندير مليحه والزبار سيتو مليحه والزبار. قلبها باش ما تحرقش حيت الانوكس ديما كيلصق ماشي بحال الالومنيوم والطيفال. دونك مع الانوكس il faut toujours faire attention. دونك البصله هبطات واحد شويه، دابا ندير لها الملحه والبزار. فوالا دونك هنا درت الملحه والبزار نخلط مزيان. هاد الكيش اللي دايرين اليوم بالبصله كان كيش نورمالمون فرونسي كيديروه لي فرونسي بلا بات بان ماشي بلا بات بغيزي. حيت درناه بلا بات بغيزي تجي شويه قاصحه مع البصله يجي شويه ثقيل داكشي. بلا بات بان كتجي احسن. دونك نحركو البصله على ما طيب
الله ونرجعو نتلاقاو. فوالا اونتر طون هاي البصله باقا كطيب. دونك اونتر طون انا نشد نص ديال لاباط، هاهي خمرات، غنديكازيها وغادي ندير ليها شويه ديال دونك فوالا غنرش لو بلان دو طرافاي طحين ونيطالي لاباط. فوالا دونك هنا ايطاليت لاباط، خليتها شويه كبر من لو مول اللي غنخدم به باش نعمر الجنابات. دونك فوالا دابا غنديرها في لو مول. دونك فوالا هنا انا درت العجينه ديالي في لو مول. غنخليها ترتاح واحد شويه لما نكمل الطياب ديال البصله ونرجعو نكملو. هاي البصله ديالنا باقا كطيب، غنبقى نحرك فيها ونطفي عليها تتولي فريمون كراميليزي وقليله. فوالا دايره لها عافيه مهيله. قبل ما نعمر الكيش غندوز نصاوب البيدي. دونك ها هي العجينه ديالو، غادي نيطاليها ونديرها في هذا لو مول اللي دهنته بالزيت والطحين. بوغ الزيت اللي كندهن بها ولا اللي كندير بها شي حاجه الا كانت الحراره فايته 200، حيت كما كنعرفوا الا كان الحراره فايته 200 الا درنا الزيت البلديه كتولي مسمومه. دونك انا كنستعمل لويل دو نوا دو كوكو، لويل اليمونتير. فوالا كتباع في كاع الاسواق ولا بوبي لاشتي نيت باغ انترنيت. هيا لويل دو كوكو بيولوجيك. فوالا دونك غادي نيطالي هاد العجينه ونديرها في لو مول. فوالا هي الخبيزه ديالي غنخليها تخمر ابخي باش نزوقوها ونقادوها باش نطيبوها. بوغ لاباغاي كيش غندير 5 ديال البيضات مع شويه د الملحه، نص كاس ديال الماء. نورمالمون هي كتخدم بالحليب، انا ما غنديرش الحليب ولا لا كريم فريش، غندير الماء ومعلقه ديال دانون في ميزون. كون ما كانش عندي ما كنتش غندير دانون، كنت غندير اونيكمون الماء مع البيض. دونك غنخلط هذا الشيء ونرجع نتلاقاو. الكيش ديالنا هو تقبناه باش نزيدو البصله على لاباغاي. هاي البصله ديالنا من بعد ما طابت غنشدها غنزيدها على هذا البيض ونخوي كلشي فوق العجينه. فوالا من بعد ما خويت الحشوه ديالي في العجينه نزيد عليها شويه الفرماج احمر. الفرماج بيان سور راني ديجا حطيته لكم في القناه، ما عرفتش ان فيديو غادي يخرج قبل. المهم راه كاين فرماج احمر ديال الدار. انا نزيد الفرماج وندخل كلشي الفران، حراره غتكون 200. دونك ها البيدي ديالنا غادي نزوقوه. دونك غادي نديرو دائره ونرجع نكمل. من بعد ما درنا دائره بحال هكا دابا غنبداو نديرو خطوطه بهاد الطريقه. الخطوطه الاولين ها هما، دابا غنديرو خطوط اخرين بهاد الطريقه. دونك فوالا هاكي كتجي. دابا غادي ندهنها بشويه ديال البيض، غادي نخلطو صفار البيض بيان سور، غنخلطو مع الكاكاو وغادي نخلطو مع شويه الخل. فوالا دونك ها هو الخليط ديالي. غنبدا ندهن البيدي، نحاول ما نفشوش، ندهنها بشويه. فوالا تنكملها كامله. دابا من بعد ما دهنا البيدي ديالنا مزيان غنزوقوه باي زريعه بغينا. بامكاننا نديرو جوجلان، حب رشاد، اي زريعه، شوكولا، كاع اي حاجه بغينا. فوالا دونك انا ندير الزريعه اللي عندي ونرجع نتلاقاو. دونك ها البيدي ديالنا من بعد ما درت ليه لي غرين اللي عندي نخليه شويه وندخلو الفران مسخن ودرجه الحراره تكون 250 240. اي دونك فوالا ها البيدي ديالنا بالخميره البلديه وجد. ها هو رطيطب. فوالا دهنتو بشويه د العسل من الفوق. والكيش ديالنا بالبصله ها هو هاكي جا. فوالا اي فوالا بصحه فطوركم.